غادي نحتاجو في المقادير البنات تاع هاد القريشلات الكيلو تاع الدقيق الابيض. غادي نحتاجو 2 كيسان تاع الزيت، 2 كيسان سنيده. غادي نحتاج هنايا 2 معالق كبار عامرين تاع النافع، 2 معالق كبار عامرين تاع الجنجلان، حتى 3 البنات على حسب الا تعجبكم النافع. انا تعجبني في القريشلات. غادي نحتاج 2 خمارات حمرين، غادي نحتاج شويه تاع الملحه، غادي نحتاج 2 شاصيات تاع ارز زهر و2 بيضات. ندوزو دابا للطريقه. غادي نجيبو هاد الطحين هذا اللي عندنا وغادي نجمعو بالماء بارد. ما عطيتوش لكم في المقادير البنات. غادي نديرو سنيده، غادي نزيد عليها هاد 2 معالق تاع النافع تاع الجنجلان، 2 معالق النافع، غادي نزيد الملحه، غادي نزيد هاد ارز زهر، غادي نحفرها هكا في الوسط، غادي ندير هاد 2 بيضات، غادي نزيد الزيت صافي البنات، وغادي نزيد هاد 2 خمارات حمرين وغادي نجمع بالماء. صافي ساهلين تيجيو. صافي غادي نجمعو هاد العناصر هادو نخلطوهم مع بعضياتهم، وغادي نبدا نضيف في الماء شوي بشوي حتى يتجمع ليا هاد العجين هذا. العجين البنات خاصو يكون قاصح ما يكونش جاري. غادي نزيد الماء شوي بشوي وانا تنجمع. صافي تنجمع هاد العجين كي قلت لكم خاصو يكون قاصح البنات باش يصدقوا لكم هكا القريشلات. صافي عادي من الروبيني. صافي هو العجين بعد ما جمعتوه البنات ها هو كي تشوفوا تيكون قاصح ما يكونش جاري البنات العجين. صافي على هذا الشكل هذا. دابا غادي ناخذو وغادي نقسمو هكا على هذا الشكل هذا. صافي غادي نبدا نشكل فيه مباشره البنات ما يستريح ما والو. غادي نبدا نشكلهم حرابل وندوزو باش نشكلوهم على شكل لويزات. هانتوما البنات بعد ما قاديت واحد الحربول طويل على هذا الشكل هذا تيكون رقيق. دابا غادي نجيب الموس وغادي نبدا نقطع البنات على هذا الشكل هذا. تنميل الموس وتنبدا تنقطع فيهم تيجيو ساهلين على هذا الشكل. كاين اللي تيقصوهم البنات هكا بالمقص، انا تندير لهم غير الموس تيجيوني ساهلين. هانتوما على هذا الشكل هذا تيجيو هكا. دابا غادي نحطوهم البنات هكا في الطاوه اللي درت فيها انا الورق تاع الطهي. ممكن غير تدهنوها هكا بالزيت الا ما عندكمش ورق الطهي وتسقفوا فيها هكا هاد القريشلات اللي عندنا. انا غادي نكمل البنات بهذه الطريقه هذه حتى نسالي الكميه اللي عندي كامل. هانتوما البنات هي بعد ما ساليت الطاوه الاولى دابا غادي ندخلها للفران اللي مشعول من قبل. خصو يكون سخون مزيان البنات هكا. نشعلوا عليها من التحت حتى طيب وتحمر ونشعلوا لهم من الفوق ياخذوا اللون ونخرجوهم ان شاء الله ونوريهم لكم هكا في طبق التقديم. اما العجين الاخر البنات هكا راه تنغطيه بلاستيكه ورميت عليه هكا سريبيته باش ما يقرشنش ليا العجين. تنبدا نخدم فيهم شوي بشوي. دابا البنات غادي ندخلهم للفران كي قلت لكم ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي تاعهم. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع القريشلات بعد ما خرجناهم من الفران. تيجيو على هذا الشكل هذا تيجيو زوينين بزاف البنات هكا ومقرمشين وتيخرجوا كميه كبيره. تنتمنى تجربوهم هكا وين يعجب ديالكم. الا عجبوكم البنات ما تنساوش تدعمونا بلي لايك وبارطاج الفيديو وبصحه وراحه.